إخوان، تحياتي لكم ومرحبا بكم في الجراند تروت اللي غادا في سانت مالو، يعني جراند ناسيونال دي تروت اللي غادا في سانت مالو، على ما أظن سانت مالو ساتيام كورس. غادي مع 7:15 نافية ميطاب، هادي نافية ميطاب. اتلي ناسيونال جروب 3، 85,000 أورو، 2,950. فيها اللي يشوفوا بروميير بوطو، دوزيام بوطو، تروازيام بوطو. نورمالمون الخوت الدوزيام بوطو غيكون صعيب عليهم. تقريبا فيهم اللي كاتر شوفوا في التروازيام بوطو. غدا صاب الغوز كوردا دروا. هذه هي الكاتيجوري الاخوان، كاتيجوري فيها الان والدو تروا والكات بروميير بوطو. اوبليغاتوار غادي نيجيو، نورمالمون غادي نيجيو شي جوج من تما. يقدروا يجيو حتى 3. المهم حنا غادي نشوفوا كيفاش. تروازيام بوطو فيه 13 و 14 و 15 و 16 رونطري، 14 ديال درو مونتي. ولكن بيكسيمالون رقم 15 هو اللي ممكن، هو اللي الا كان غيطلع شي عاود في التروازيام بوطو هو الكنز. عنده 10 سنين عاود. عنده مع لا ديستونس هادي. الباسي يا اخوان، الباسي تنظن الباسي ما كيجيش كاع تروازيام بوطو. هنا البروميير بوطو جاو 4، واحد في الدوزيام بوطو. هنا جاو جوج و3 في الدوزيام بوطو. هنا جاو جوج و3 في البروميير بوطو. هنا 4 في البروميير بوطو. هنايا جوج في البروميير بوطو. كذلك هنا 4 في البروميير بوطو. هنا واحد في البروميير بوطو. قليل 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 قليل. هنا سانكيام في التروازيام بوطو، دار سانكيام عاود واحد. المهم العود اللي ممكن يجي هو الكنز، لا غير هو اللي يقدر يجي في الدوزيام بوطو. البلي رابيد ديالهم الاخوان، جلين جيم 16 عاود ديال بازي رونطري 13 5 12 فاير كراكر كان دار اندي زويت فاير كراكر. غادي نهضروا على هاد الدوز هذا ونتفرجوا ليه في واحد لاكورس ديالو. هنا كان في البروميير بوطو، كانت بروميير بوطو كامله. هاد الكاتيجوري اللي كنمشي معها ضعيفه تنظن قديمه، غتكون هذه في 2018، يعني ايامات العود في الصور ديالو. على كل حال الخوت، على كل حال غادي نهضروا على الفافوري ديالهم 12/8/7. 12/8/7 هما لي فافوري ديال جيني كورس. وغادي نرشح عاود هنا بقوه. تنظنش غيخسر، هو الفليش ديوكا خويو ديال الديبوا عاود. ما كنظنش غادي يخسر هذا العاود هذا، ونرشحو يربح هذا العاود رقم 8. اخر كورسه ديسكاليفا في كابور كان في الرونداج، كان ديسكاليفا في التيرنير مينيت. فاير كراكر تنظن هاد العاود هذا عاود سبيسياليست في لاغوش، مي درواتي ضعيف شويه. وحنا غنتفرجوا في واحد الفيديو ديالو في بوردو، عنده وحده في بوردو، دو 4 كرون فافوري. فاير كراكر غني عن التعريف، عاود شوفال الو هذا تيخرج ديبار، كيخرج كيحيد ديك 25 متر ديال الريكيل، تيبقى غادي معاهم القدام. مي درواتي تيبقى عنده علامة استفهام. عندكم رقم 7 كراكموني، تا هو كذلك، تا هو ضعيف في الرونداج ملي تكون مروندي، وفي الدرواتي تكون ضعيف. على كل حال 12 و7 تيبقاو بين قوسين، يقدر يجي فيهم واحد، يقدر ما يجي فيهم حتى شي واحد. الا كانت غتجي فافوري يقدر يجيو ب3. على كل حال تنظن ان الويت هو لا باس سوليد، هو الويت فليش ديوكا. هنا اخوان 50 شونس عطينا 1 15 2 4 3. حطوا البروميير بوطو كامل، لان البروميير بوطو غادي يلعب دور كبير هنايا. غادي يلعب دور كبير، ومأكد منهم ان البروميير بوطو غادي المينيمو غيطلعوا جوج مينيمو. الان 2 4 3. هنا في 50 شونس الخوت كاين اوتسايدر ديغاناويدا رقم 5 الخيول ديال بروفوست، وكاين دين إدغوا رقم 9، وكاين العود ديال بازير دوستيوفسكي رقم 10، وكاين بعض جيلوري اللي كان خلق المفاجآت نظن في الفيشي على ما أظن.
وكاين بلوز دي لانديرز رقم 13، وكاين ديليسي 16 11 14. 16 عنده واحد الإعاقة أحسن عود هاد العود هذا. هونغر ديال بازير مي عنده واحد الرونتري. دايموند دو ريبا تا هو ديليسي عود صحيح تا هو. ايطوال دو بوريير هاد العود هادو ديليسي ما نهضروش عليهم. عندهم واحد الريكي ديال 50 متر. هنا اللي ممكن الخوت يطلع، هنا شكون ممكن يطلع؟ فقط كاينين عود واحد تنظن، عود واحد اللي ممكن يطلع هو باد جوليري هو اللي ما يمكن يطلع. الديغاناويدا نهار تيحطوها في الرونداج كتكون ضعيفة بكل صراحة. فيما تيحطوا هاد الرقم 5 في الرونداج ما كتدخلش من لي 5 بروميي. ومي باد جوليري رقم 6، هاد باد جوليري تا هو كوري ديال 5 بروفوت، ولكن هو اصلا كان ديال غوفان. جوليري كلهم تكونوا تابعين لغوفان، مي داز للريكلامي وكان دار واحد لا سوربريز. في تنظن في تولوز 2900، وكان على شويه كان يدخل دون لي 3 بروميي، وكان مشى مع كراكموني. كان هو شوفال الو ديال الكورسا، كان خرج ديبار، وكان العود كان عيا في التواني الاخيره ورجع تراجع عليها حيت مروندي وعليها ما بانش. مي ديغاناويدا كانت تيسكاليفات رقم 5 كانت تيسكاليفا. على كل حال الخوت، الكورسة غتكون قريبة، تنظن ان البروميير بوطو غيلعب دور كبير كما كتشوفوا. هذا ديال الكروند، هذه هي ديال اللي كانوا مشاو فيها جي ان تي كرو ناسيونال تروت باريتيف، كانوا مشاو فيها وكان جا فيها باد جوليري 4 درواتي، هو اصلا العود درواتي. على كل حال الخوت 1 2 4 3 تنظن الخوت غادي يجيو، تنظن انا غادي نقدروا يجيو جوج ديال الخيول ما بين الان والدو والكات والطروا. اما الان دو اما ان كات اما ان طروا. هذا الواحد غادي يكون تنظن ان كوت باروك غادي يكون خيول ديال رافيغو، خيول غنية عن التعريف. الان غادي يكون الان عود شوفال دو كلاس 5 اصغر عود في الكوكبة على ما اظن، هو اللي غادي يربح الان. غيجيب معاه الويت وغيجيب معاه اما الدو اما الكات اما الطروا. جوج ديال الخيول خصهم يطلعوا هنايا، ويتزاد معاهم بيكسي مالون بور لا 5 بلاص. عندي نرشح ل 15 5 بلاص. هذا هما القاعدة ديال الكورسة 1 8 15، يا اما الدو يا اما الكات يا اما الطروا. هذه هي لا باز لوجيك. تيبقى مور اكس 12 و 7 وداك 6 باد جيلوري وهاد دوستويفسكي غادي نشوفوه هاد العود ديال بازير، خيول ديال ايكوري دي شارم. 3 الكورسات عنده في عود رجع له الديفيراج، عنده الفانسن، عنده الفيشي في 90,000 اورو. تنظن اخر كورسه كان مشى فيها تنظن مع كارات ويليام على ما اظن. كارات ويليام كان كراكموني كان مديفيري وكدوزيوفسكي كان ما مديفيريش. بيكسي مالون ديسكاليفا في الثواني الاخيره. كراكموني تنظن يقدر يخسر لانه رجع له هاد 10 هذا غادي يديفيرا. كان مشى عليه ستيفان برولر 117. دوستويفسكي بيكسي مالون هادو دارو نون بلاسي نسبة كبيرة. كراكموني يخسر نسبة كبيرة. هادي كرون ناسيونال دي تروت الخوت. غادي ناخدو الواحد وناخدو 8 كأحسن الخيول. عندنا 1 8 الخوت. تيبقى الكنز غادي يقدر يبلاصي 4 أو 5، وانا غنعطيه 5 الكنز.
بور لا فيكتوار غيكون اما الويت اما الان. تيبقى جوج ديال الخيول غيتقاتلوا عليهم، كاين 6 وكاين 10 وكاين 3 وكاين 4 وكاين 2، وربما داك 12 فاير كراكر. على كل حال الخوت، على كل حال لي فافوري ديال الجيني كورس راه فيما كيحطوا لي هاد الثلاثه راهم تيكونوا عارفين اشنو غيجيبوا تما. تنظن انا فليش دو يوكا هو اللي عنده الحق تما. انا فاير كراكر من هادو اللي شوفوا اللي تنبغيهم وكنلعبهم، ولكن ممكن النوبه ديالو ما تكونش. اللي تيق في الدوز وفي السات يديرهم في لاباس. انا ما تيقش فيهم، هما مزيانين خيول مزيانين، ولكن الدوز والسات راه ما تيقش فيهم لانهم ضعاف في الذروه، ضعاف درواتي ضعاف. واخا هادي واخا غيمشي كرون فافوري، ولكن على كل حال حنا غادي ندخلوا غنتفرجوا في واحد الكورس ديال 12 هذا في تقريبا مع بعض الخيول اللي هي ماشي شي خيول اللي نقولوا، وكان ربحوه في تقريبا ردوه 4 ايام، مشى ايغال هاد العود هذا ايغال. غادي نحاولوا نقربوا الكورسه باش ما يتضربش لنا هذا الفيديو هذا. على كل حال هي qui reste au contact, le 6 Baron du Bourg, et là aussi on vient de lui déboucher pour prendre l'avantage sur Dandy Godrel. En troisième position, Fakir Mérité qui lutte avec Dandy Dubourg. Et voilà Elvis du Vallon maintenant qui est lancé tout à l'extérieur. Elvis du Vallon qui tente de prendre l'avantage en pleine piste, mais Elvis du Vallon vient de plus en plus fort maintenant avec Baron du Bourg et Dandy Godrel qui se défend bien à la corde. Ils sont tous sur la même ligne. كما كتشوفوا الخوت فاير كراكر هو هاد مول الصفر مشى على إيريك رافان، ردوه 4 ايام وتيبقى مشى في الجروب 3، وهي اصلا غادا جروب 3. تيبقى مور اكس عندكم وعندك 7. فليش دو يوكا باز ديال الكورسه، الاتا هو غيكون باز ديال الكورسه. قلبوا على الاوردر، يا اما الويت هو اللي غيربح يا اما الان هو اللي غيربح، يعني ان ويت. الكنز حطوه بور لا 5 بلاص وتيبقاو 3 4 ما بين دوك الخيول اللي هضرنا عليهم. ربما شي عاود في البروميير بوطو غيتزاد معاه يا اما الدو يا اما الطروا يا اما الكارت، ربما داك الكارت اولا داك الدو، وصافي غتلقاو داك لاباس ديال قريب ساهل. كيبقى لكم فقط غادي تزيدوا 6 و 10 وربما داك 12 ربما داك 7 بقاو مور اكس. Pour finir, c'est Elvis du Vallon qui prend l'avantage maintenant. Firecracker à l'extérieur qui ne peut pas lui répondre. Côté corde, Fakir Mérité qui termine bien devant Désir de Ban et Dandy Godrel. Elvis du Vallon, le numéro 8, va s'imposer avec David Thomas. La deuxième place est très disputée et va revenir tout à la fin, peut-être le long de la corde, au numéro 5, Désir de Ban, à la photo avec Fakir Mérité, l'As, et le 7, Firecracker. Ouais, la victoire pour le numéro 8 dans cette épreuve, c'est Elvis du Vallon. La deuxième place sera pour le 5, ensuite on aura l'As et le 7. Je répète les 4 premiers de cette épreuve, la victoire du 8 suivi du 7. 4 بلاص ب 1.7 يعني كرون فافوري. على كل حال الخوت غادا تكون شويه قريبه ومشموته، الكورسه غتكون قريبه واحد شويه مي غتكون شويه مشموته. لهذا الان ويت هي اصلا ضربت فيها ان ويت. المهم على كل حال ربما هذا فعل خير جات فيها ويت غانيو، ديروا ويت غانيو وزيدوا الكان 5 وقلبوا على ما بين 2 والطروا والكات 4 5. اتونسيون من 6 اتونسيون من 10. هادشي اللي كاين الخوت. تحياتي لكم ومع السلامه ونتمنى لكم التوفيق ان شاء الله يوم الغد.